على لا إله إلا الله وسيرة بالذكر ويذكر فتنفعه الذكر أما من استغنى فلهم عليك أن لا يذكر وأما من جاء يسأل ويخاف أن تنكر على الله إنها تذكرة فمن شاء ذكره وجد طهارة به سفر بالإسلام قتل الإنسان ما أكبره من شيء خلقه من خلقه فقدره ثم سبيل يسره ثم أمهله فأقبره ثم إذا جاء أنشره كلا لما يقضي ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه يمنع صدره الماء فضة ثم شققنا وتشققنا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقلبا وزيتون ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم إذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه صاحبته وبنيه يومئذ شأن وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة إذا الشمس كورت إلى النجوم كثرت والجبال سجلت من الإشارة مثلت إلى الوحوش حشرت وإذا البحار سجلت إلى النفوس سجلت إلى الموت سجلت قتلت وإذا الصحف نزلت إلى السماء كشفت وإذا الجحيم سعرت إلى الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بخنة النهار الكلمة والليل إذا عسعس والسوء إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه برسول وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. إذا السماء انفطرت إلى الكواكب انفطرت إلى البحار سجلت إلى القبور وزلت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء واتبت كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين ثم لا تملك نفس بنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ويل للمطففين الذين يقالون للناس يستوفون فإذا كالهم هم وزنهم يخسرون على يد أولئك أنهم يقولون اليوم من الذين يلقون ما في المسجد العربي كلا إن كتاب الفجار لفي السجين وما أدراك ما في السجين كتاب المكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وإن كذبوا به إلا كل منذر أثيم إذا تتلى عليهم حياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لقالوا الجحيم ثم قالوا على الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليين كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار في نعيم الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من ذهب مصفوف سلام ومسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وبذلك من تقييم عين يشرب بها المقربون إن الذين هدوا من بعض من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فلهم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون أكثر الكفار ما كانوا يفعلون. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وأنبت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كافر بالله بالرجحان فملاقيه فمن ويحاسب بسبب يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو رحمه لا سعيرا إنه كان فيه أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قضي عليهم القرآن لا يسجدون. الله أكبر. الله عليهم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم والسماء ذات البروج يوم الموعود لشاهد وشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود ما عليها قول وهم لا يفعلون بالظلم شهود
آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود العزيز الذي قال للعالمين ألا تعلم مثلون بل الذين كفروا في تكذيب الله من ورائهم محيط بل هو قرآن محفوظ السماء الطارق ما أدراك ما الطارق النبي الصادق فلينظر الإنسان مما خلق والسماء يأتي الليل من السجر إنه لقول إنهم يكيدون كيدا وما أكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم ربك أعلم الذي خلق فسوى والذي قدر فعلم الذي أخرج المرء فجعله غثاء أحوى فيقول قد إلا ما شاء الله إنه يعلم ما يصور ليسير باليسرى فذكر إن نفعت الذكرى فيذكر من يخشى ويتذكر ونشأ لا يموت فيها ولا يحيا والأخلاق من يزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الأدرك حديث غاشية مثل حاجة عاملة ناسبة تصلى نارا حامية تسقى من آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسقي ولا يغني جوع وجوه يومئذ ناعمة لسانها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مصفوفة ونمارق مصفوفة وغرابي مبثوثة أفلا ينظرون كيف خلقت من السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر ثم إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الشفيع والإياب في ذلك قسم به الحجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العاد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين كفروا بالذين فرعون إلى البلاد الذين كفروا بالبلاد فأكثروا فيه البحر فصبنا عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فانظر المرسل ربه فأكرمه ونعمه فيقول أكرمه وأما إذا أرسل ربك عليكم فيقول التي أهانا كلا لا تكرهون من اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث وتحبون المال حبا جما كلا لا تسكت الأرض والسماء وجاء ربك والملك صفا وجيء بجهنم ويومئذ يصدر الإنسان وأنى له ذكرى ولكن صوتا بأعماله فيؤمن أن يغفر له أحد ولا يجلس ذاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية فادخلي في الجنة وادخلي الجنة الله أكبر